اكو سفره راحت بيها منشأتين، منشأة جناين ومنشأة عجايز. عمات. من عمات، عزة والعمات واحد والجناين واحد. فللشمال سيارة العجايز طاحت بالوادي، هذا لحق لزم brake، باوع عندنا صايرات وصل واشتغلت الهلاهل مال الجناين. قال لا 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 بس وحده لطم لطم. قال يابا ايش بيك؟ يا هي من عندهن تبكين عليها، اول تالي خلصت من عندها. قالت لا مو علي، انا مو العجوز مالتي بوست يدي اليوم تجي وياي للسفره ما خليتها.